بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي التلميذات أعزائي التلاميذ في ملخص مبسط لأهم العلاقات تحتاجها في الدورة الثانية في مادة الفيزياء. نبدأ بالعلاقة الأولى التي تربط بين السرعة والمسافة والمدة. إذن دي تسمى المسافة. المسافة سي لا ديستانس. أيضا لا ديستانس عندنا تي سي لا دوري، المدة الزمنية سي لا دوري. V سي لا فيتاس، السرعة لا فيتاس. إذا دابا هادو كيتسماو المقادير الفيزيائية. ندوزو للوحدات العالمية المستعملة. دونك لا ديستانس اون يوتيليز لونيتي انترناسيونال لو متر، المتر. المدة نستعمل الوحدة سكوند، ثانية سكوند. بينما نستعمل السرعة الوحدة العالمية هي المتر على السكوند، متر بار سكوند. هناك وحدات عملية بحال مثلا المسافة نستعمل كيلومتر، المدة اور، والسرعة كيلومتر بار اور. إذا إلا مطلوب مني أحسب المسافة نستعمل علاقة دي تساوي في تي. هذا السطر غادي نعتبروه قسمة وهذا ضرب. إذا لم مطلوب مني أحسب المسافة calculer la distance on utilise la relation D égale à V fois T. إلا طلبني نحسب السرعة كنحسب دير V تساوي D على T. La vitesse V égale à D sur T. Si on demande de calculer la durée T، إذا طلب نحسب المدة الزمنية T كنديرو D على V. العلاقة الثانية هي حساب مسافة التوقف. لا ديستانس داغي دي A تساوي دي ار بلس دي اف. دي ار هي مسافة رد الفعل، لا ديستانس دو رياكسيون. دي اف مسافة الفرملة، لا ديستانس دو فريناج. إذا إلا عطاونا دي ار و دي اف كندير دي A تساوي دي ار زائد دي اف. إلا مطلوب مني دي ار، دي ار كاينة علاقتين، في مضروب في دي ار، هذه العلاقة الأولى إلا عندنا السرعة وعندنا مدة رد الفعل. العلاقة الثانية إلا ما عندناش هاد جوج كنديرو، إلا عطاونا مسافة التوقف وعطاونا مسافة الفرملة كنديرو دي ار هي دي A ناقص دي اف. إذا نمر الآن العلاقة التي تربط بين الوزن، شدة الوزن والكتلة. La relation qui relie le poids d'un corps et sa masse. P هو شدة الوزن. شدة الوزن c'est le poids, c'est l'intensité de poids. شدة الوزن l'intensité de poids, l'intensité du poids d'un corps. Ok. M c'est la masse، الكتلة، الكتلة الجسم، la masse. G c'est l'intensité de pesanteur، champ d'intensité de pesanteur شدة مجال ثقالة، هو نرمز له بهذه الجي صغيرة، شي champ d'intensité de pesanteur. اوكي. نتابعوا مزيان. ندوزو دابا للوحدات العالمية. لونيتي انترناسيونال بور لو بوا سي لو نيوتن، نيوتن كنرمزو لها بالحرف ان. بالنسبة للام لا ماس الوحدة العالمية كيلوغرام، لونيتي انترناسيونال سي لو كيلوغرام. champ d'intensité de pesanteur هي نيوتن سور كيلوغرام. إذا هذيك الوحدة ديالتها نيوتن على الكيلوغرام. لا بأس نديرو تذكير بعض الأجهزة وبعض الملاحظات. بي شدة الوزن كنقيسوها بواحد الجهاز يسمى دينامومتر. لو بوا est mesuré par un appareil appelé dynamomètre. بينما الكتلة نستعمل جهاز يسمى الميزان، الميزان الإلكتروني أو ميزان ذو كفتين. pour mesurer la masse on utilise un appareil سي لا بالانس. اوكي. شدة الوزن هو واحد المقدار فيزيائي يتغير بتغير المكان والعلو. لو بوا دان كور فاري سولون لو ليو اي لالتيتود. الكتلة مقدار لا ثابت لا يتغير لا حسب المكان ولا حسب العلو. c'est un grandeur physique constante. Maintenant si on demande de calculer P, le poids. P on utilise P égale à M fois G. P égale à M fois G. Si on demande de calculer la masse M, P sur G. M égale à P sur G. Si on demande de calculer l'intensité de pesanteur G, on utilise la relation G égale à P sur M. G égale à P sur M. يعني لا طلبوا منا أحسب شدة الوزن P كنديروا العلاقة M في G. إلا طلبني أحسب الكتلة M وعندي قيمة P وعندي قيمة G كنديروا P على M، بي على جي. وإلا طلب مني نحسب قيمة جي كنديرو بي على ام. ملاحظة دائما إلا بغينا نحسبو جي أو بي نحول من الجرام إلى الكيلوغرام. نمر الآن إلى جزء الكهرباء وعندنا نبداو بقانون أوم، لا لوا دوم.
إذا قانون أوم كاين واحد العلاقة كتربط ما بين U و R و I وهذيك العلاقة نعبر عنها بقانون أوم. دونك U c'est quoi U؟ U c'est la tension électrique. Tension électrique. التوتر الكهربائي. Et l'intensité de courant. L'intensité du courant électrique. Et R, c'est quoi? R, c'est la résistance. Résistance. Et dans l'intensité du courant, c'est شدة التيار. شدة التيار. ورésistance المقاومة. ندوزو دابا للوحدات العالمية. Pour mesurer la tension électrique, on utilise l'unité volt. Volt. Et الوحدة العالمية ديالها l'unité internationale ampère. المقاومة الوحدة العالمية ديالها اوم. لا بأس نديرو تذكير لبعض الأجهزة المستعملة. لقياس التوتر نستعمل voltmètre. Pour mesurer la tension électrique nous utilisons un voltmètre. لقياس شدة التيار نستعمل ampèremètre. Pour mesurer l'intensité de courant électrique on utilise l'ampèremètre. ولقياس المقاومة نستعمل جهاز يسمى الأومومتر. Pour mesurer la résistance on utilise un appareil appelé ohmomètre. ندوزو لي غولاسيون. إلا طلب مني أحسب ماذا؟ أحسب U نستعمل دائما مفهوم؟ هذه قسمة وهذا ضرب. إذا U هي RE. إذا إلا طلب مني التوتر الكهربائي U on utilise R fois E. Maintenant, si on demande de calculer la résistance, R c'est U sur E. R c'est U sur E. إلا طلب مني يحسب I شدة التيار I, l'intensité de courant, on utilise la relation I égale à U sur R. I égale à U sur R. Ok? Maintenant, on passe à puissance. القدرة الكهربائية. القدرة الكهربائية. القدرة الكهربائية هي P نرمز لها بالحرف P. C'est la puissance électrique. Puissance. P c'est la puissance. I c'est intensité de courant, on a vu maintenant intensité de courant. UU, c'est tension électrique. Pour la puissance, c'est l'unité internationale utilisée, c'est le watt. Et c'est l'ampère, on utilise le volt. Si on demande de calculer la puissance P, قلنا دائما كندير هذا قسمة وهذا ضرب. إذا P هي U fois E. إلا قلنا أحسب القدرة كنديرو P égale U fois E. إلا طلب مني أحسب شدة التيار E, c'est-à-dire pour calculer l'intensité de courant électrique E, on utilise la relation E, P sur U. P sur U. Si on demande de calculer la tension, إلا طلب مني أحسب التوتر الكهربائي. في هذه الحالة كندير قسمة U P على E. P على E. إذا أهم العلاقات شناهم؟ مادة الفيزياء مطلوب منا فقط نراجعوهم مزيان ونضبطوهم باش يسهل علينا الحفظ ديالهم. نديروهم على شكل مثلثات. إذا هادو متناسبين نديروهم على شكل مثلثات. إلا هادي دي أ نديرو على شكل هذا المستطيل لأن إلا مطلوب مني دي أ كندير دي إر زائد دي إف. إلا طلب مني دي إر كنديرو دي أ ناقص دي إف. ولا طلب مني دي إف كنديرو دي أ موان دي إر. فوالا إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وأيضا لا تنسى مشاركة الفيديو مع أصدقائك لتعم الفائدة. شكرا لكم على المشاهدة وإلى الملتقى.